أسباب الشخير أثناء النوم، حيث يعد الشخير من الأعراض المرضية التي ترافق بعض الأمراض وتؤثر عليها الكثير من الأمور، وفي كثير من حالاته يعد حالة مؤقتة ويمكن علاجها، إلا أنه في بعض الحالات يتطلب تدخل جراحيا للتخلص منه. أسباب الشخير أثناء النوم: أولا، النوم بطريقة خاطئة واستخدام وسادة غير صحية من أبسط أسباب الشخير. ثانيا، السمنة وزيادة الوزن. ثالثا، المشاكل الصحية في الأنف، من أبرز مسببات الشخير مثل اعوجاج الحاجز الأنفي أو انسداد فتحات التنفس أثناء النوم. رابعا، وجود زوائد لحمية. خامسا، مرض السكري. سادسا، ضيقة الحنجرة والذي يزداد مع التقدم في العمر خاصة عند الرجال. سابعا، تناول الوجبات الكبيرة قبل النوم. رجاء إذا عجبك مقطع الفيديو الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد.